بحلقة طوني خليفة هالأسبوع. ما في رجال بالبازورية، رئيس بلدية جبان وخيخة، وحركة أمل مش قادرة تاخذ موقف. الإخوان بحزب الله أعلنوا إنه هن على استعداد، بس ما فيهم يفوتوا بالموضوع لحالهم. شو رح يقول الشيخ زكريا جبارة لطوني خليفة التنين؟ دمه بده يسفك، بده يحترق محله إذا ما سكر محل الخمر. طوني خليفة 2 9:30 المساء على الجديد.